السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا مليح، تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم كما قلت لكم la dernière fois، غادي نروح نبدل شعري، نبدل la couleur ان شاء الله. غادي ندير couleur جديده، غادي نبدل كاع le style كما نقولوا كاع. Voilà, que je sais pas si les hormones تاع la grossesse ولا ما على باليش، بانت لي باش نبدل تبدل كاع. Voilà البنات، هذه هي. Bon، بغيت نتقاسم معكم هذا الشيء، وغادي ان شاء الله غادي ندير شفاري وكاع. Voilà، باش شويه نسقم روحي شوية parce que راني وليت voilà ما نشبه والو. Il faut dire les choses، انا كي نوصل fin de grossesse تاعي ما نوليش نشبه والو. Voilà، المهم voilà اني رايحة دروك وغادي نديكم معايا. وقبل هذا الشيء نخلي لكم الانستغرام والفيسبوك كما العاده، abonnez فيه وما تزابوش بزاف وشوفوا la vidéo حتى la fin. Voilà البنات، ابقوا معايا. ايوا البنات، راني عند la coiffeuse. شوفوا شعري كي راهي la couleur، je sais pas كيف غادي تخرجها لي، نشوفوا من بعد ان شاء الله المفاجاة. شوفوا مرة راه شوية طول، غادي نقصها شوية. Voilà ها البنات، راهي بدات تدي لي la couleur، راكم تشوفوا، راكم عارفين شنو هذه la couleur البنات، باينة les mèches. هاي دير لي في les mèches. Voilà شوفوا دارت لي النص، بصح شوفوا البنات دارت لي القطن، دارت لي بالسيلوفان ماشي بال papier aluminium. كتشوفوا الرو، هاي مراية، شوفوا مرة، شوفوا مرة. دارت لي ال papier السيلوفان هذاك، نبدا نديرهم papier aluminium، c'est la première fois يديروهم لي بالسيلوفان وقطن. القطن هذاك ما على باليش على ديرة، والله ما على بالي. Voilà ودروك البنات صاي غسلت لي شعري وراهي دير لي في ال rinçage كما كتشوفوا. نشوفوا ال résultat من بعد ان شاء الله. Voilà ودروك راني نمقص اللي قلت لها مقصي لي غير شوية، de toute façon les coiffeuses تقول مقصي لي شوية تقرعك، moi j'espère تمقصليش بزاف، مش بغا نمقص بزاف، نمقص غير شوية. Voilà البنات، راني وليت البنات هذه الغدوه من داك نوري لكم la couleur كيف خرجت لي اللي قلت لكم البارح. Bon انا je suis vraiment déçue، راني محبطة كما يقول لك. ما بغيتش هذه la couleur، جاتني orange، جاتني elle est pas orange mais ما عجبتنيش في السمش. Alors du coup عيطت لهم الصباح وقلت لهم نولي عندهم باش يزيدوا يسقموها لي، parce que قلت لهم ما نخلصش، راكم عارفين les coiffeuses انا c'est cher، قلت لهم ما نخلصش هذاك le prix pour avoir un résultat comme ça. Alors du coup راني جيت وليت عندها، غادي نشوف، قالت لي روحي نشوفوا واش نديرو. Je sais pas لا نزيد éclairci ها ولا نرد foncé، je sais pas، ما على باليش غادي ندير. وهذا الشعر مسكين غادي نشوطه. Voilà هذه هي البنات، ابقوا معايا دوك نعاود نولي لكم، ندخل ان شاء الله وكاع ونوري لكم شنو دارت لي، ابقوا معايا البنات. عاود oui d'accord، جبت معايا جاد اليوم، انا عاود وليت عندها، راني قارة قالت لي دوك تجي، مش عارفه اش غادي دير لي، ولا نقولها ترد لي la couleur normale كحلة، parce que là franchement عرفتو راه هاد je suis déçue. Voilà voilà درت ال papier aluminium وني قارع دروك باش قالت لي problème تاع ما خلاتهاش كيما نقولوا حنا كي دارت لي البارح كانت مقلقة، ما خلاتهاش les mèches يقعدوا باش يخرجوا. نقارعو نشوفو ال résultat الا يخرجوا لي غاية ولا لا، ما غاديش من بعد نوريكم. Bon ما نطولش عليكم، وكي نكمل ان شاء الله وكاع راني نوريكم ان شاء الله. Et voilà البنات، صاي كملت لي. شوفوا bon la couleur presque كيما كنت باغيتها، قالت لي اللي بالغسيل وكاع، قالت لي غادي تزيد تسقم. Voilà البنات، قولوا لي واش رايكم. ودروك بنات خرجت من عند la coiffeuse ورحت، parce que على بالي البنات كي نولد ان شاء الله ما نجمش نخرج. alors كانوا خاصني صوالح شريتهم، خاصني des rouges à lèvres هادو، ما بنتي كاع لعبت لي بيهم تاوعي اللي كانوا عندي. شوفوا هادي يديروا 24 اورو، فيهم 6. Voilà، غنشري وحده كيما هكا. وني باغي نشري البنات هادوك la cire تاع les sourcils هادوك شغل الاخر، mais هنا البنات غاليه، هنا ب 30 اورو بالاخر حوجي غاليه. دوك نروح نشوف عند كيكو بالك تكون moins chère، مانيش عارفه. كاين زعما c'est la pourtant c'est la marque Sephora، c'est pas ماركة كبيرة وكاع، mais غالي 28 30. دوك نروح عند كيكو ونشوف شحال دير تماك. Voilà البنات. ولا بنات دروك رحت عند، كنت عند Sephora، رحت عند كيكو، ما صورتش عند كيكو parce que كاين غاشي بزاف. ودروك رحت نمشي نشري les produits pour شعري تاني، parce que ما بقاوليش، ما بقى لي والو البنات. ولا مع الاخر هذا، bon هادو les masques كاع ما غاديش نشري ماسك، غادي نشري غير un protecteur pour les cheveux تاع lissage كي نليسي شعري. Bon هذا jamais ليسيتهم، donc سقسيها هي كاش ما تبروبوزي لي حاجة مليحه. ونشري un sérum. Voilà البنات، ونوري لكم ان شاء الله من بعد كي ندخل للدار. Voilà البنات، هذه الغدوه من داك الصباح، parce que بغيت ما نجمش فيلم نوري لكم شا شريت حتى دخلت. تعرفوا البارح دخلت ميته بالعيادة الحشا، راكم عارفين الماعين وكاع، من بعد رحت رقدت direct. Bon رحت لكيابي شريت هذه trousse 6 اورو، trousse تاع مكياج جديده. Voilà شوفوا les trousses de maquillage، franchement ماشي غاليين في كيابي، كاين بزاف les modèles، اللي تبغي تروح تشري غير تروح. Bon Sephora شريت هادو اللي وريتهم لكم. Bon فيها plusieurs couleurs de rouge à lèvres، franchement parce que واحد يدير 10 اورو. هادو شحال؟ 6 ب 24 euros، franchement ça vaut le coup. ما كاين الاحمر، كاين احمر، كاين هادو، هذا بالي شباب، نبغي كيما هكا انايا. Voilà كيما هكا، فيه تاني la couleur هادي جاي nude. Franchement les couleurs اللي نبغيهم، les vraiment اللي نبغيهم. وهذا foncé جاي brun comme ça، تشوفوا هذا marron. درت هذا ولا ما درت؟ لا ما درتهش، ما درتهش. Franchement فيهم vraiment les couleurs شابين البنات، انا نبغيهم. وهادو ما يطيروش، يطولوا باش يطيروا، mais يطول هاد الغجاله باش يطير. هذا جاي brun هكا، voilà. وهذاك الاحمر راه باين. Voilà شريت هذا. ومن كيكو، اوف non، نبداو بالشعر الاول. من شعري شريت هذا pour، راكم عارفين le blond دروك شوية شعري نشف، ما نحرقش بصراحه، نشف. هادو franchement Kera Soin مشيتهمش غاليين. هذا c'est protecteur، هذا نديره كيما هكا، شوفوا بش بش كيما هكا، بش بش هكا في شعري، ومن بعد ليسي pour protéger les cheveux تاوعي من الحر باش ما ينحرقوش من lissage. Voilà وشفت هذا c'est un sérum، voilà sérum تاع les pointes يكونوا محروقين. ما شريتهمش غاليين البنات، franchement انا كي شفت le prix j'étais choquée. وهذه تاني كاين crème soin sans rinçage، هذه تاني شريتهاش غاليه، كانت promotion، elle m'a proposé، قلت لها قالت تنجمي ديري هادي وديري مورا هذا، شفتي ملي راه عندي les cheveux blonds دروك، وموراه كي نكمل lissage juste في les pointes هذا. Façon انا غادي نسيني ان شاء الله ونقول لكم لا مليح ولا لا. Alors هذا شريته 8 اورو، وهذا شريته 11 اورو قريب، وهذا كان promotion، franchement c'est pas cher، شريته 6 euros. Les crèmes كيما هكا les filles مداري نشريهم حتى ل 20 euros. Voilà bon شريت les boutiques de coiffeur، شريت يسكنونا في Thionville وكاع، روحوا لل boutique de coiffeur تاع كارفور اللي جاي في القنت هذاك في ال coin كاع الفوق، راهم دايرين vraiment des réductions و franchement c'est trop bien، زعما c'est bien pour les cheveux. Voilà pour c'est papa. Ensuite شريت من كيكو، رحت عند كيكو، ما صورتش parce que كانوا غاشي وكاع، يكونوا غاشي j'aime pas نصور انايا. C'est la clé. T'as trouvé? Je crois que oui. J'ai pas. Attends, نوريكم البنات، حنا الباب نوريكم. Voilà البنات، انا عاود وريت لكم كيما قلت لكم مع كيكو شريت parce que بغيت نشري هذه la cire تاع الحواجب، شغل دوك نوري لكم، بغيت نشريها من هذا، شفتو les prix، c'est trop cher. انا شفتها، بغيت نشريها ما عند Sephora، mais comme c'est cher البنات، 30 اورو كاع حوجي. Moi, perso, je trouvais cher là pour dessiner mes sourcils. Voilà, هذه شريتها ما عقلتش منين، على بالي شريتها c'est ça على نقول لكم. اوه لا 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 لا، ما لقيتها 10 اورو، 11 اورو قال شريتها. و les pinceaux شريتهم 7 اورو، شريت هادو les deux pinceaux 7 euros. Voilà، وهذا شريت هادي la base، هادي غاليه 20 اورو، هادي نديروها قبل fond de teint، قالت لي تقلع les taches، تليسي bien la peau et tout. هادي شريتها 20 اورو apparemment، قالت لي مليحه، دوك نسيها تاني في البنات ونقول لكم الا مليحه ولا لا. هاي لا voilà، هكا شغل الاخر قالت لي des fois كاع on n'a pas besoin نديرو fond de teint، bon sauf كي يكونوا خارجين كاش عرس ولا هكا. Voilà البنات، هادو هما صوالح اللي شريتهم، كما عارفين وجدت روحي parce que على بالي كي نولد ان شاء الله ما نخرجش، نقعد في الدار، يكون عندي un nouveau-né tout ça. Voilà هادي البنات، انا وصلنا لنهايه الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم، تكونوا قضيتوا معايا وقت مليح. شفتوا شعري، histoire تاع شعري اللي مسكين صرات له، وبغيت نوصل juste نقول بالبركه على ريم شانيل اللي ولدت. Bon انا ما نعرفهاش bien على الصعيد الشخصي، تعرفها نور اختي، ودرت معاها هكا خطره ولا زوج، ونقولها بالبركه عليك، ان شاء الله يتربى في عزكم، وان شاء الله يفرح لكم وليداتكم وتفرحوا بهم ان شاء الله. Voilà هادي البنات، نقول لكم bye bye و à la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.